هل تساءلت لماذا جميع الأسماك تبتعد فورا عند رؤية هذه السمكة الشبيهة بالمكنسة الكهربائية؟ حتى سمك القرش يهرب منها، ولكن لماذا؟ إذا نظرت إلى اسم أشرف الخلق صل عليه وضع لايك واشترك. تسمى هذه السمكة باسم بقرة البحر، تصنف علميا من الثدييات، تقوم بتنظيف البحر من الطحالب والشعب المرجانية الضارة، تعمل مثل المكنسة حرفيا، لذلك جميع الأسماك تبتعد عند رؤيتها، وأنت إذا قابلتها ابتعد منها وقل سبحان الله.